تفضل عن نفسك. مصطفى الشاعر مصطفى عمار من شرعية. نيف شرعية. من ديار بنك. القصيدة بعنوان عواد. هي بتتكلم عن الثورة وأحداث الثورة واللي حصل مع الرئيس السابق والكلام ده. عواد هل بستانك اليوم نيرانا وأمس البارحة قد كان عمرانا أتزرع الأرض وأنت مرضانا تركت الزرع فمات الجعانا حتى جف وصار حضانا وصاح الغضب فيه نيرانا حرام عليك أطفئه يا عواد فالزرع ما عاد قابلا للسماد أتغش الزرع وتسقيه السواد وتظن الزرع سيطفى بالعناد لتأتي الغد مكبلا بالأصفاد عواد عواد بعرضه يا ولاد بعمال وعرضه يا ولاد أصل الحكاية كان نايم أصله عواد خططوا عنده لسرقة أرض الأول حسنين قال له كم كان عندك من الصدر يا عواد قال له يتعدوا على الصوابع فانبهر عشان ده هم التموت أطيب الزهر قال له يا الصدر كان فيه صمر ده كان عبا العز وكفور العدلي وفيقس الشريف وكزورين الشزلي وصفصاف شهاب وزرعتهم في الأركان وخلتهم للفساد باب قلت للورود خذوا الشجر لكم أرباب زرعت 30 سنة دكت فيهم الهنا ودوقت الأرض العنف قال له ازاي؟ قال له بطريقة الفنفنة أديهم وما يحسوش ونحسوا وما يفهموش ونفهموا وما يقدروش واللي يقدر تنتصب له نحوش والمريض نعمله منفوش والكلاب نخليهم وحوش والسباع نخليهم بحوش حسنين قال له حوش يا رب ده انت افتريت يا عواد نزف الشجر أكل الورود ولا عاد من الخضر في الأرض ولا عود وهديهم بكرة تزول لأيام السود وافضل احقنهم بمهدئات ووعود واعمل لابني قانون بيسود يكون من بعد الفتى الموعود ونتورث ما ارض الدود اصل الحكاية ان الارض اصلها اوقاف ولا ملكي ولا ملك اي شيء يشاف ولما لقيت الزرع اللي فيها كان بيخاف قلت ورث لابني الدفى في الحال لكن كتر الضغط على الأنبوب نساف واتقي شر الحليم لو غضب يضربك بالناف الحليم اللي ياما صبر فشت الكفاف الحليم اللي ياما نزل عليه شلاليت وكفاف الحليم اللي منذ الأزل شايلها على الأكتاف الحليم اللي ياما تشتم بأجبن الأهياف الحليم اللي كانت كرامته كلها عزة وكفاف الحليم اللي رافع كرامته من الأسلاف اللي ياما قهرته وكان لواف اللي ياما نكرته في يوم هيكون سياف اللي كان مبلوف في يوم لازم في يوم بلاف اللي جناحه مقصوص طلع له جناح رفراف بكرة يطير محروس ويلف فوق الأعراف ينزل يصيد في لصوص وفي صيده يكون كياف واللي تقول مرصوص ده كان عايشها كفاف قال له امتى قال له أليس الصبح بقريب وقد جئت بأمر مريب كم بعيد عن التعريب كم قوي إلى التشطيب كم نهي عن التحطيب كم لهي عن الترقيب لقد جفت الزروع وباء الغضب جوع وعواد لفي الينبوع سواد على المنجوع بياض على الجربوع فلتسقط الرضوع ولتختف الهلوع ولتسلط الضروع ولتحتف الضلوع ولتسرف الربوع كرامة والجوع قراطية المرفوع أمريكية الملسوع إسرائيلية الملدوع عربية المشكوع خيرها الموسوع يناديه بالمندوع ومجلس مدفوع لحزبه المشروع والوسط فيك زلوع والرشوة فيك انجوع والوسط فيك زلوع والرشوة فيك انجوع والسلطة فيك بقوع والسرقة فيك خلوع والهمة فيها القوة والزمة فيها هبوع والخطوة فيها رجوع وكلامك المسموع نطلع نقول بشموع والعين تطلب بدموع مهما النجوع منجوع في الآخر تقول ده الحمل كان ملفوع في الآخر تقول ده الحمل كان ملفوع شكرا شكرا شكرا